السلام عليكم خوتي حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان بخير؟ المهم ما نطولش عليكم في المقدمة ولا المؤخره، ما نطولش عليكم. المهم ندخل في الموضوع على طول. المهم كبيدات ديالي، بغيت ندير واحد التحدي، واحد التحدي، ماشي تحدي تحدي. المهم قناتي راني بالنسبة للاقتصاد مع حياه، ما يعني ما غتشوفوا معايا غير الاقتصاد، غير يعني المهم غادي داكشي غادي يعجبكم، غادي يعجبكم الفيديو ديالي، غادي يعجبكم ان شاء الله. الاقتصاد غادي ندير فيكم الحماس، غادي ندير فيكم يعني تعرفوا كيفاش تصرفوا في الكوزينه، كيفاش كما كيقول لك واحد المثال، كيقول لك الاقتصاد في الكوزينة كيشري مدينه. هادشي اللي كيكونوا كيقولوا جدودنا الاولين، كانوا كيقولوا الاقتصاد في الكوزينة كتشري به مدينه. يعني كلشي من الكوزينه، كلشي من الكوزينه. الا اقتصدتي في الكوزينة عرفي راسك راكي بخير، ما اقتصدتيش في الكوزينة عرفي راسك راكي ما كاينش. ولكن من هذا الفيديو هذا ومن الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نبدا نحط معكم ديال الاقتصاد، غادي تتعلموا معايا الاقتصاد مزيان. وانا من داك النوع اللي معروفة في العائلة ولا معروفة عند الناس ولا معروفة بحياة كتسير راسها، باش ما عطى الله كنسير راسي. يعني واخا ما يصبحش عندي كاع نديباني ولادي، ما نخليهمش يقيلوا بلاش وما نخليهمش بالجوع. المهم نديباني باش ما عطى الله. غير حاليا البوطه عندي طافيه، بوطه الفران. عجنت خبيز، ها هي عجنت خبيزات درتهم في المقيله، وهاني درت منهم كسكرت لولادي، وانا دابا غادي نعشي منهم وليداتي، ويبقى منهم جويجات ولا هذيك الصباح ان شاء الله نسخنهم ونفطروا بهم. علاش لا؟ احسن ما نمشي نشري باكيط ولا نشري ملاوي ولا نشري حرشه ولا داك فلوس الحرشه ولا ملاوي ولا هادي ولا هادي زايدين فيا، نجمعهم ندير بهم شي حاجة مهمه. المهم ما عليناش كبيدات ديالي. انا باغا ناخذ واحد Moulinex ولا المهم ولا روبو ولا اللي جاب الله في رمضان ان شاء الله، لان عندي وحده قديمة بزاف وغير داك الماركة يعني الرخيصة كاع، كنت خديتها ب 2600، يعني ما كتحليش مزيان هكا، فهمتوني؟ بحال دابا الا كان بان باش يبان تفاح قاصح ولا شي خيزو ولا شي حاجة الا ما كانش مسلوق ولا شي حاجة ولا باربه الا ما كانتش مسلوقة ولا شي حاجه، يعني ما كطحنهاش مزيان باش نكونوا واضحين. كطحن غير البنان اللي كطحنو يعني كيجرطم. ولهذا الكبيده ديالي مشيت خديت قلوشه ولا راني دايرة فيها صريخ، انا دايرة فيها، راني دايرة بالفرحه، راني حطيت فيها. المهم ما عليناش. شحال مازال رمضان باذن الله يا حنين يا كريم. نوض نشوف الماكلة ونرجع. اي اختي حبيبتي، اي باش نكونوا واضحين، يعني راه غير ب5 دراهم، 5 دراهم راه كيحمل الولد. ما تصوروش، ما تحقروش 5 دراهم الخوت، 5 دراهم اختي ما تحقريهاش، ما تحقريهاش. هذه قسما بالله ما تحقريها. الى عاودت لكم انا واحد القضية بالنسبة انا فاش كنت باغية ناخذ داري قبل ما يوقع لي هاد المشاكل وهاد الشيء اللي دابا اللي انا واقعه فيه، يعني الفيلم راه طويل بزاف وخصهم فيديوهات هما. المهم كنت كنجمع 2 دراهم على 2 دراهم، 3 دراهم على 3 دراهم. يعني ملي كنجمع 10 دراهم كنصححها، نجمع 20 درهم كنصححها شويه، 20 درهم كنزيد عليها 20 درهم، هي ولات 40 درهم. زدتي عاوتاني صريف، عاوتاني صححتي 10 دراهم، هي 50 درهم، هاني صححت 50 درهم. وبقيت هكاك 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 حتى جمعت 2 ديال المليون، 2 ديال المليون اللي جمعت باش عطيت التسبيق في الدار، باش عطيت التسبيق في الدار. داك النوار جمعتها غير بالدراهم، قسما بالله وربي شهد عليا لا غير بالدراهم. المهم ما عليناش. التليفون déchargea، داكشي باش راني حيد داك اغلاق، قال لي اغلاق. Déchargea، خصني نديرو في ال chargeur. فهمتوني كبيدات ديالي؟ باش نتوما تاخذوا فكرة على الاقتصاد ويعني وتاخذوا فكرة على كيفاش تسيروا الامور. يعني من القليل يمكن لكم تخرجوا الكثير، من القليل يعني تمشيو راسكم، تعرفوا كيفاش يعني توكلوا وليداتكم، شنو تخليو، شنو يعني تقادوا الامور كما كنقولوا حنايا، كتقاد الامور. وداك الافراط لا، الضياع لا. غنمشي نتقدى نجيب اللي كناكل انا وولادي، ما نجيبش غير حاجة عجبتني او لقيتها رخيصة ناخذها وانت ما عندكش بها غرض. لا اختي، جيبي اللي غادي تحتاجي، جيبي اللي كياكلوا وليداتك، جيبي اللي كتاكلي نتيا، جيبي اللي غتستعملي، ما تضيعيش. وديما قلبي على الرخاء، ديما قلبي على الرخاء. المهم الفيديوهات ان شاء الله غنبقى نديرهم معكم في الاقتصاد، سلسلة غادي تكون ديال الاقتصاد ان شاء الله باذن الله، وغادي يعجبكم وغادي تستافدوا منهم. والمهم اللي بغات، دابا مازال 3 شهور ان شاء الله رمضان، اللي بغات دير تحدي مرحبا والف مرحبا. تشري هي قليله ب5 دراهم ولا الحصان ولا كل واحد شنو كيسميها، و5 دراهم في النهار راه غتجيها 9000 ريال، يمكن لك ديري بها سلو، يمكن لك ديري بها بزاف هكا، بزاف بزاف بزاف، يعني غادي تفك عليك بزاف ديال المشاكل. يلا كبيدات ديالي، الى اللقاء في الفيديو مقبل باذن الله ان شاء الله. التليفون غادي يطفى ليا من الله، غادي نزيد نهضر معاكم. كبيدات ديالي، بالنسبة للعشاء ديالي هو طاب. شنو نقول لكم، خبيزات ها هما، خبيزات ديال انا مطيبه مخمرات وجبت خبيز، شنو هذا، التفاح ومانداري. بالنسبة للدجاج ديالي هو هذا، هانتوما كتشوفوا الفلفله حمراء، راه ما عنديش ولا فابريكا، يعني اكتفيت غير بحال هكا. دابا شنو غادي نحل الخبيزات وغادي نعمرهم للدراري، غادي نعمر لهم خبيزات، فهمتوني كبيدات ديالي؟ يعني غادي نحل الخبيزه هكا ونعمرها لهم بهاد لادان ونعطيها لهم. قال لكم هما كيتفرجوا ومكمسين في الملايه، ما فيهم ما ينوضوا يتعشاو معايا، ما فيهم ما ينوضوا. الصراحة هي هذه. والخوت انايا غنتعشى اذا غير بوحدي. يلا كبيدات ديالي، الى اللقاء. واش غنقول لكم، الى حتى الفيديو مقبل باذن الله. ونتمنى هاد الماكلة خفيفة ظريفه، يعني اقتصاديه، وتكون نالت اعجابكم. وكما كنقول لكم ديما اطار الاقتصاد، اطار الاقتصاد الخوت. يعني انا زكيتها ببصيله، انا زكيتها ببصيله، اللهم لك الحمد. ها نتوما كتشوفوا ومازال شوية ديال لادان البصيله تما بالمقله، يعني ما صبيتش كلشي، صبيت غير شويه. يلا الى اللقاء حتى الفيديو مقبل باذن الله حبايبي، باي باي. المهم كما قلنا الاخوات، وهي هذيك باش بغيت النوار ديال الدار، قسما بالله الا غير درهم، 2 دراهم، 3 دراهم، 5 دراهم، ولكن حطيت واحد الهدف قبلت عينيا. donc فوق كتحط هدف قبلت عينيك كدير المستحيل، كدير المستحيل الخوت. دابا كبيدات ديالي، انا بغيت نشري هذيك، رمضان هو قرب ان شاء الله باذن الله، وبغيت ناخذ هذاك اللي عندها الغرف ديال الزاج، يعني شي Brandt ولا Moulinex ولا شي ماركة اللي تكون زوينه. المهم انا غادي نشوف، المهم غادي نجمع لها فلوسها ان شاء الله. دابا الا كان رمضان شهر 3 ان شاء الله باذن الله، شهر 1 وشهر 1 وشهر 2 وشهر 3، يعني 3 شهور راها كافيه، يعني غتجيني ان شاء الله ب9000 ريال باذن الله. حتى الا بقات خاصني شي حاجه، المهم حاجة صحيحه راني دفعتها، يعني حاجة صحيحه راني جمعتها. ولهذا داكشي باش دابا انا راني دايرة فيها شي 500 هكاك، دايرها فيها شي 500 غير حطيتها. اليوم نصور، غدا نصور، اليوم نصور، غدا نصور، وراكم مع الدهاوي والوليدات وراكم عارفين اللي كاين وصافي. المهم دابا ها هي، بسم الله توكلنا على الله. يعني كل نهار غنبقى نحط فيها داك 5 دراهم فعوض هاد 5 دراهم. شنو قلت انا؟ قلت حيات الصباح غادي نوض نشري الباكيط ولا نشري شي حاجة ولا شنو، 5 دراهم، قرات 5 دراهم نبقى نحطها هنا ونديباني لولادي غير من الدار، يعني غير من الدار. نوضي اختي، الا بغيتي الشيء اللي بغيتي ديري شي حاجة راه كديري. حنا العيالات تبارك الله علينا، ما شاء الله ما شاء الله علينا، يعني كنعرفوا كيفاش نسيروا الايام، كيفاش نقادوا الحاجه، كيفاش ما يكونش الافراط، ما يكونش الشي. الخوت انا راه ما كنتش في الاقتصاد، ولكن شحال هادي فاش كان الخير موجود وداك الشيء، يعني ما كنت هزاه هم، بيني وبينكم ما كنتش هزاه الهم. هادشي قبل، يعني ملي خديت الدار وصافي، وداك الساعات واحد الاعوام تفاجات عليا ولينا بخير، والطوموبيل والخير والخمير والحمد لله، اللهم لك الحمد، كلينا كلينا وشربنا، اللهم لك الحمد. ولكن مؤخرا الزمان دار، الدنيا دارت، ندمت على ديك الفلوس اللي كنت كنضيع، ندمت على ديك الفلوس اللي كنت كنشري حاجة ما عندي بها غرض وانا كنشريها. هادو بيجامات، هادو سراول، هادو صناطل، هادو غير التخربيق غير. المهم كاع اللي شافتها عينيا وبغيتها كناخدها، ولكن ندمت، بيني وبينكم ندمت وندمت بزاف. يلا كبيدات ديالي، غادي نكمل العشاء، ان شاء الله غادي نبداو معكم الفيديوهات ديال الاقتصاد. ويعني والفيديوهات غيكونوا زوينين وغادي يعجبوكم. والبساطه البساطة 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 في الكوزينه، يعني اي ماكله خفيفة ظريفه، يعني داك الشيء غير خفيف ظريف، العشاء، الفطور، ديال الغداء. المهم غادي نبقى نشاركوا معكم، ومنها حتى نتوما تاخذوا فكرة على يعني الاقتصاد.